هو ده. طيب عندنا فيديوهات كتير النهارده، فلسه كملوا معانا، احنا لسه بنسخن يعني. خلينا نطلع نشوف، لسه السهره مطوله شويه، خلينا نطلع نشوف الفيديو ده، فيديو بيرسي تاو وهو بيرقص معانا. خلينا نشوف بيرسي تاو بيرقص ونرجع نكمل. كريم فرص بالكاس، فرص بالكاس، امسك الكاس، مش هسيبه لك. ده بدري ده ولا ايه؟